السلام عليكم، رجعنا لكم فيديو النهارده. دي حرفيا احنا اول مره نعمل سيريز دي في القناه. دي مش تبقى اول سيريز، يعني هنعمل كذا حاجه من كده نفس الحوار بس بتحديثات مختلفه، بس نفس السيستم. هو ايه بقى؟ اول حاجه احنا نجرب نبقى دحيحه للفيديو، بما ان عشان يبقى فيديو حقيقي. فانا لسه حاليا جايه من درس، كنت اصور على طول. انا كنت عايزه اصور اليوم من الاول خالص، بس انا صحيت متاخر والدرس كان بدري، فرحت على طول الدرس وجيت وقلت اعمل الفيديو. اول حاجه ان احنا نذاكر كده حيحه لمده يوم كده. لو لقيت الحوار ده نفع ممكن نخليه لمده اسبوع. وفي سيريز تحتاج قناتين، هنبقى انا ومريم. في سيريز تحتاج قناه واحده بس. لو هي مش هتشارك في التحدي انا هعملها لوحدي بس، ونشوف هنقدر ننافس التحدي ده ولا لا. الحاجات دي بحبها جدا، فقلت انفذها معاكم بدل ما اعملها لوحدي ومبقاش في اراده. لو انا بصورها هيبقى في مصداقيه شويه في الحوار، او اني انفذه عشان اوريكم فعلا ده بجد ولا مش هعرف انفذه. لسه جاي من الدرس شبه اي شخص دحيح في العالم، يجي من الدرس ياكل يقعد يرتاح وبعد كده يبدا مذاكره. فاللي هو عادي، شخص عادي جدا، يعني مش اول ما هيجي هيتفق على المذاكره من غير ما ياكل او يقلع الهدوم بتاعت الخروج حتى ويلبس هدوم بيت. فاكيد الحوار ده محتاج برده كام حاجه. دلوقتي احنا حاليا هنبدا 2 إلا 5 بالظبط. هنبدا الساعه 3. بقى مع بعض هنذاكر كام ساعه، نذاكر ايه وكميه. عامه انا بمشي حاليا لحد دلوقتي لسه جديده، يعني انا ماشي فيها بقالي مثلا اسبوعين 3 وصراحه حلوه. يعني التكنيك بتاع 50 دقيقه و20 دقيقه، 50 دقيقه مذاكره و20 دقيقه بريك. انا هعمل كده عادي جدا. حاجات في الدرس اللي انا كنت فيه، بكره برضو عندي حاجات درس لسه ما خلصتهاش. فانا حاليا هاخد حاجه الدرس النهارده واحل الواجب بتاعها واحل كل حاجه. انا في العاده ما بعملش كده، ما بذاكرش الدرس في يوميها. فحاليا انا اول ما هاجي ساعه وبتيجي الساعه 3 بالظبط هنبدا. هصور لكم طبعا احنا هنعمل كل الكلام ده. بعد كده هصور لكم اول ما اخلص 50 دقيقه مذاكره اقول لكم عملت ايه في يومي لحد قبل ما انام على طول. هصور لكم كل الكلام ده قبل ما نعمل اي حاجه. لو عجبتكم شرح السيريز دي، لو عجبتكم الحاجات دي، انا عندي سيريز كتير جدا بالنسبه للحوار ده وبين قناتين، غير بقى تحديات فلوجز اي حاجه. الحاجات دي فعلا بحبها قوي ونفسي انفذها. ولو عجبكم اي حاجه من دي نفذوها، ولو نفذتوها تحت في الكومنتات من السيريز اللي ان شاء الله اللي هتيجي، او السيريز دي اللي انا عاملاها جربوا تعملوها. لان انا فعلا لما بشوف الحاجات دي، مش انا ما شفتش فيديو شبه ده حد عمله، بس لما بشوف سيريز مشابهه، مش المذاكره اصلا بس علاقه عن سيريز، بحب انفذها واشوف هنفذها ولا لا. دي العلاقه. لما بشوفها بحاول اني اقلدها واشوف انا فعلا هنجح ولا لا. وفعلا في حاجات عملتها لنفسي ما نجحتش 100%، 50% اقول مثلا، بس ممكن اكررها تاني معاكم عشان تنجح 100%، عشان تبقى فعلا عامله التحدي بالظبط. بس لو عجبكم السيريز دي تكتبوا في الكومنتات ان احنا عجبتنا، وكملي مثلا ونشوف انواع جديده من السيريز دي. او بس تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنت عن رايكم في الفيديو ده. وان شاء الله في كل فيديو هنزله عن السيريز دي، واحتمال كبير قوي القناه تبقى الفتره الجايه عن السيريز المختلفه، مش المذاكره بس، حاجات كتير جدا. بس يلا بينا نروح نيجي لكم الساعه 3 ونشوف بقى هنعمل. انا خلصت 50 دقيقه مذاكره. ما صورتلكوش يعني كل حاجه، انا كنت بقفل الكاميرا وبعد كده بصور. دلوقتي بقى هفضل هقعد 20 دقيقه بريك، وبعد كده هكمل تاني 50 دقيقه مذاكره. اول مره 50 دقيقه ابقى مركزه فيهم كلهم وما اقومش اعمل حاجه قدام الكاميرا، فعايزه اذاكر وقت اطول عن 50 دقيقه ما قمتش من مكاني. كنت مركزه فيهم، ويعتبر نص الدرس اللي احنا خدناه ذاكرته. دلوقتي هاخد 20 دقيقة بريك بتاعتي، ده كده هروح اذاكره من حتة تانية، من مصدر تاني، عشان في اسئلة اكتر وفي معلومات اكتر هذاكرها فيه. على حسب بقى اشوف هقعد قد ايه 50 دقيقة كلهم ولا لا، او ممكن لو قعدت نص ال50 والنص ال50 تاني احل فيه نص الدرس اللي خدناه. دلوقتي ال 20 دقيقة بريك بتاعتي ونرجع. دلوقتي التلت ساعة خلصت، واول مرة اول لما اتخصص على طول ابتدي. دلوقتي انا هبتدي اكمل بقى الجزء التاني من الفيزياء. Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized.
know you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. دلوقتي عديت 50 دقيقة تانية، خلصت فيها الجزء اللي انا قلت لكم عليه، اللي انا هشوفه مصدر تاني بقية الدرس، لان المذكره مش فيها كل المعلومات. فرحت شفت المعلومات الكافيه عن الحته الجزئيه اللي احنا خدناها، وحليت 25 سؤال. لقيت الوقت خلص 50 دقيقه. دلوقتي هاخد بريك 20 دقيقه، وبعد كده هرجع تاني اشوف بقى انا كده خلصت الفيزياء عامه اللي عليا، وحليت كمان. والمثل ما كنتش قايلها حلو، بس انا حليت قد ما الوقت خلص. دلوقتي بقى هاخد بريك 20 دقيقه، وبعد كده هذاكر كيمياء. لو لقيت فيها صح ان انا اكمل، احتمال كبير قوي هذاكر كيمياء قديم كده، ولو مش قادره خلاص مش هكمل وخلص يعني اليوم. بريك ل 20 دقيقه، وبعد كده نرجع نشوف بقى هنذاكر ايه. يا جماعه دلوقتي انا غيرت مكان بس التصوير، لان هنا حسيت ان الاضاءه احلى. انا ما قعدتش تلت ساعه الصراحه، قعدت اكتر من كده، قعدت ساعه اني كنت بتغدى. فضي بس مساحه في الموبايل لاني ما لقيتش مساحه خالص، فكنت بمنتج حبه حاجات عشان اخليها صغيره عشان اقدر اصور الباقي. دلوقتي احنا في ال50 الثالثه. دلوقتي احنا بنمشي التحدي ده، هدفنا ان هو اننا بنقسم الوقت كويس، اننا ممكن نعمل اي مهام في اليوم من غير ما نقصر على مذاكرتنا، كمونتاج، كتعليم اي لغه جديده، كرياضه، كاي حاجه. اليوم ده انا اخترته بالذات لان بيبقى عندي درس، انا يوم الاربعاء بالذات ما بذاكرش اصلا. فانا عشان باجي من الدرس ما بذاكرش ولا حتى يوم الخميس، بذاكر بقيه الايام. بالنسبه لي كان ده تحدي، لاني ما بذاكرش اصلا يوم الاربعاء ده، وكمان بيبقى عندي درس. الايام اللي عندي فيها درس ما كنتش بذاكر. بما اني بدات يعني في يوم فيه دراسه، قلت عشان يبقى تحدي اقوى اصعب بالنسبه لي. يعني دلوقتي انا هاخد كيمياء، هذاكر كيمياء، الحاجات اللي احنا خدناها النهارده في الدرس فهذاكرها، وهحل الواجب عليها، حل 30 سؤال. هشوف بقى انا هقدر اخلص شرحه النهارده والواجب في 50 دقيقه، او ممكن اشوف النهارده شرحه بس وال50 دقيقه التانيه حل 30، وممكن يكفي الاثنين، الله اعلم. هشوف. انا هبدا دلوقتي مذاكره، هنبدا نحسب التايمر. احسب التايمر في التاب، بخليه جنبي، واول لما يرن بفتح الفيديو واقول لكم اللي هو خلاص كده خلصت 50 دقيقه. دلوقتي دي ال50 الثالثه. يلا بينا. مذاكرة الدرس اللي عليا، وخدت كمان من اول الباب لحد ما وصلنا. قريت الواجب اللي عليا 30 سؤال، وحاليا 18 ثانية وال50 دقيقة يخلصوا. دي تالت 50 دقيقة. انا مش عارفة، ممكن اراجع باب تاني مثلا. 50 دقيقة خلصوا، اقعد 20 دقيقة بريك. ممكن نطوله لاني لسه همنتج، تهيألي مفيش مساحة عشان اعرف اصور. كمان اذاكر باب تاني اراجعه في الكيمياء برضه. ان شاء الله اذاكر الباب التاني في ال50 دقيقة. احتمال تكون ال50 الأخيرة المرة الجاية، معرفش، بس لازم مذاكرين. حاليا الساعة 8 إلا 10. بجد التجربة دي عجبتني قوي، لأن خلتني أكون ملتزمة، عارفة إن ورايا تشالنج. بصراحة الحد حمسني جدا. خد بريك دلوقتي ونرجع بقى في آخر 50. مش يا جماعة، أنا ما صبرتلكوش 50 دقيقة الأخرانية، لأني خلاص كنت فيصت، حتى باين على عيني أنا عايزة أنام. البيت كله نايم وانا الوحيده اللي صاحيه. هو احنا مش متاخرين، مش بالليل يعني، بس احنا بننام بدري. الساعه حاليا 10 إلا 10. خلصت رابع 50. انا مبسوطه بالتحدي ده عامه، لاني ما كنتش بذاكر في الايام اللي انا باخد فيها درس، او لو ذاكرت كنت بذاكر 50 واحده بس، وبقعد بقيه الساعات على الموبايل. انا ما خدتش الباب كله، انا خدت نص الباب. هو كفى 50 دقيقه في نص الباب. خلاص تمام كده، كويس جدا، وكمية كويسة اللي انا خدتها النهاردة. كنتش احرق بس ان انا اخدها النهاردة. ان شاء الله لما الفيديو ده ينزل هبقى بصور فيديو تاني في نفس السيريز برضو. بس ولو عجبكم الفيديو مش تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وكومنتات كتير، عايزين نوصل 2000 مشترك في اسرع وقت. لو عجبكم التحية اكتبوا تحت في الكومنتس. مع السلامة.